الحديث الذي فيه فصوموا يومها وقوموا ليلها؟ نعم، هذا الحديث الذي ورد في تخصيص يوم النصف من شعبان بالأعمال أو بالصيام هذا حديث ضعيف جدا، بل هو موضوع لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي لا يصح أن يعمل به. قل ما صحة حديث رفع الأعمال إلى الله عز وجل في النصف من شعبان؟ الحديث المروي في ذلك حديث ضعيف لا يثبت على كثير من المحققين من أهل العلم، وأيضا يعني حديث أن الله يطلع على أهل الأرض ليلة النصف من شعبان فيغفر لكل من لا يشرك بالله شيئا إلا مشرك أو مشاحن، حديث ضعيف لا يثبت، ولو ثبت فلا يدل على مشروعية الاحتفال بليلة النصف من شعبان أو بتخصيصها بنوع من العبادات، فهذه كلها من الأمور المحدثة. فإن مثل هذه الأحاديث التي تذكر النصف من شعبان أكثرها لا يصح عن النبي صلى الله عليه وسلم، وهكذا ما ذكره بعضهم من تفسير قوله تعالى إنا أنزلناه في ليلة مباركة إن كنا منذرين. بعضهم قال بأنها النصف من شعبان، وهذا قول خاطئ، بل المراد بذلك ليلة القدر، في ليلة مباركة هي ليلة القدر. وما ذكره بعضهم من أن المقادير تقدر في ليلة النصف من شعبان هذا لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، بل الوارد خلافه، فإنه قد ثبت أن ذلك في ليلة القدر له، ومن ثم ليس من المشروع تخصيص يوم النصف من شعبان أو ليلة النصف من شعبان بشيء من العبادات من صيام أو قيام أو صدقة أو غير ذلك. ولذلك يعني نقول الخير كل الخير في اتباع سلف هذه الأمة، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعمل قليل في سنة خير من كثير في غيره.